واش بصح كاين شي تسريب ديال صور وفيديوهات خطيرة للبنات في سناب شات؟ وعلى حساب ما قال امير راغب كاين بزاف ديال الدوسيات تسربوا للبنات فيهم صور وفيديوهات مخله اللي تسربت للعديد من البنات. شوفوا الاخوان، فضيحة طامة كبرى واقعه دابا. بداو تيجيونا دريات، وانا نوريكم، ماشي غنوريكم، ما عندي ما نوريكم. هاد المصيبة ما عندي ما نوري فيها، حيت هاد الشيء الا جيت نوريه عاد غادي يخلق الضجه، عاد كلشي غيقلب عليه، عاد كلشي غيبغي يتفرج فيه. سمعوني يا الدريات، كنهضر على الدريات وحتى الرجال هاني جايكم. سمعوني، كاين دابا واحد deux comptes فيهم les gigas، شوف les gigas les vidéos، les gigas ديال التصاور الدريات في السناب شات. شوف، جاونا دريات تتقول لك انا تنصور في السناب شات عريانه، كنتخلوى مع راسي، مصوره راسي في سناب شات، حاطه داكشي في سناب شات. لقات راسها في هاد ال groupe، ماشي groupe هذا، بحال قلتي جوجل درايف، وهذوك اللي تيهاكيو وتيحطوا فيه. شوف داكشي pro. دابا انا بحال كتشوف بعينك، اسمح لي ما نقدرش نوريك هادشي. وهاد التسريبات راها تسريبات حقيقية وماشي كذوب، والتسريبات ديال بزاف ديال البنات من المغرب والجزائر ومصر وحتى السعوديه. ولكن هادشي راه قديم تقريبا من 2022 وماشي جديد، وهادشي على حسب ما بان ليا غير البنات كانوا كيبيعوا هاد الصور والفيديوهات لاغراض مادية، ومستحيل يتم اختراق سناب شات، وحتى الا كانت شي ثغره راه فريق سناب غادي يوقفها وما يتخترق سناب. وفي الاخير شاركونا الاراء ديالكم في هاد القضية، وما تنساش تخلي like واشتراك في القناة، وشكرا على المشاهدة.